نظم مسيلمة الجيش على هيئة قلب وميمنة وميسرة، وتولى هو بنفسه قيادة القلب. أما الميسرة فوقف عليها وزيره الرجال بن عنفوة، والميمنة كانت تحت قيادة محكم بن الطفيل، وانتظمت الصفوف الأمامية من الجنود بينهم. أما جيش المسلمين فانتظم القلب تحت قيادة خالد بن الوليد بنفسه، وفي الأمام كان الجنود تحت قيادة شرحبيل بن حسنة، وعلى الجوانب الفرسان بقيادة أسامة بن زيد. أما الميسرة فكانت تحت قيادة أبو حذيفة بن عتبة بن ربيعة، والميمنة تحت قيادة زيد بن الخطاب الأخ الأكبر لعمر بن الخطاب رضي الله عنه. ولم ينظم خالد الجنود في تلك المعركة حسب القبائل كما جرت العادة في ذلك الوقت، وإنما نظمهم ككتائب وفصائل حسب الاحتياج. وكان جيش المسلمين يضم الكثير من الصحابة ممن عاصروا الرسول عليه الصلاة والسلام، ولكن كان هناك 3 أشخاص تحديدا منتظمين وسط الصفوف ولهم هدف واحد، ألا وهو رأس مسيلمة. الشخص الأول كان أبو دجان الأنصاري، الصحابي الذي حمى الرسول عليه الصلاة والسلام بجسده يوم أحد عندما فر جيش المسلمين. والشخص الثاني كان وحشي بن حرب الذي قتل عم النبي حمزة في نفس اليوم، وكان قد أسلم بعدها وتمنى لو كان يستطيع أن يمحي أثار ما فعل، وكان يأمل برد الدين للمسلمين بقتله لمسيلمة. أما الشخص الثالث والأخير فكانت أم عمارة، وكانت أيضا حمت الرسول عليه الصلاة والسلام يوم أحد، وتلقت الضربات بالسيوف على كتفها حتى سقطت على الأرض، وكان بينها وبين مسيلمة ثأر قديم. فمسيلمة كان قد قتل ابنها حبيب بن زيد عندما سلمه رد الرسول عليه الصلاة والسلام على رسالته، فكانت تريد الانتصار للرسول عليه الصلاة والسلام والانتقام لابنها. فوقفوا جميعا وسط الصفوف يترقبون بدء المعركة. خطة خالد بن الوليد رضي الله عنه كانت بتعتمد على الهجوم العنيف كالمعتاد على جيش مسيلمة، وعدم إعطائه فرصة للهجوم أو المناورة، ولكنه لم يكن يعلم أن هذه المعركة ستكون أكثر معركة دموية خاضها المسلمون على الإطلاق. فنسبة قوات مسيلمة إلى قوات المسلمين كانت 3-1، وبالإضافة لذلك كان مسيلمة قائد خبيث وذكي ويعرف كيف يستخدم القوات جيدا. صار قادة المسلمين وسط الكتائب يتلون آيات القرآن لتشجيع الجنود على الثبات والقتال والانتصار لقضية الإسلام، وفي المقابل وقف شرحبيل بن مسيلمة يخطب في جيشه ويحمسهم للدفاع عن العرض والانتصار على المسلمين. وبعد لحظات طويلة من الترقب والانتظار انطلقت إشارة القتال. أمر خالد بن الوليد رضي الله عنه الجميع بالهجوم العام على جيش مسيلمة، واندفع المسلمون وأصوات التكبير تنتشر في كل أرجاء المكان، فالتقى الجيشان وتعالت أصوات الصيحات، وبدأ خالد في تسديد الضربات تلو الأخرى بيده اليمنى واليسرى، وتوجيه الفرس باستخدام قدميه فقط في مهارة نادرة للعرب. ومع الضغط وهول الصدمة الأولى سقط بعض الرجال من جيش مسيلمة في الصفوف الأمامية، وتوقع الجميع اقتراب النصر، ولكن مسيلمة صاح في الجنود بالثبات وصد هجوم المسلمين العنيف، فبدأت صفوف بني حنيفة تتماسك ووقفوا كالصخر لصد هجوم المسلمين، وفعلا نجحوا في منع تقدمهم. وبدأ مع الوقت شيء من عدم النظام يظهر وسط صفوف جيش المسلمين المندفع، وهنا أمر مسيلمة الجميع بالتخلي عن الدفاع وتنفيذ هجوم معاكس ضد جيش المسلمين، فتقدم المرتدون إلى الأمام كالموج العارم، وبدأ المسلمون يدفعون إلى الخلف بسرعة كبيرة، وظهر شيء من عدم التماسك في بعض الأماكن في جيش المسلمين بسبب خلط القبائل وسط الكتائب. ورغم أنهم حاولوا صد هجوم المرتدين عليهم، إلا أنهم استمروا في التراجع حتى زادت المساحات بين الصفوف، فشدد جيش مسيلمة من هجومه عليهم حتى بدأت كتائب المسلمين في التراجع والانسحاب من أرض المعركة، ولم يستطع قادة المسلمين السيطرة على الموقف، واستمر الحال على ذلك حتى وصل المرتدون إلى معسكر المسلمين. وكما حدث في يوم أحد بدأ جيش مسيلمة في نهب الغنائم من خيام المسلمين، ووصلوا حتى خيمة خالد بن الوليد شخصيا، فلما مزقوا الخيمة وجدوا بداخلها ليلى بنت المنهال زوجته وقائدهم مجاع بن مرارة مكبلا بالحديد، فهموا بقتلها وتحرير قائدهم،
ولكن مجاعة صاح فيهم أن يتركوها وأمرهم بالذهاب عنه ومهاجمة رجال المسلمين. وفعلا نفذ الرجال كلامه، وأمام طمعهم في الغنائم المنتشرة نسوا أمر مجاعة وتركوه كما هو في الأسر. انشغال المرتدين في نهب وسلب الخيام أعطى فرصة ممتازة لخالد بن الوليد في السيطرة على جيش المسلمين المنسحب من جديد، فنجح فعلا في السيطرة عليهم وتوقفوا عن التراجع، وشعر الجميع بالغضب، وبدأ كل فرد يلوم الآخر على الانكسار الذي حدث. فكانت القبيلة تتهم القبيلة الأخرى، ورجال القرى يهاجمون أهل المدن والعكس صحيح. فأدرك خالد أن تشكيل الكتائب المختلطة من أهل القرى والمدن كان خطأ كبيرا، فالانتماء للقبيلة كان لا يزال قويا بين العرب، وكان يعتبر واحد من أهم المميزات في جيش المسلمين بجانب المهارة والرغبة في الدفاع عن الدين. فوقف أمام جميع الصفوف وصاح بأعلى صوته وقال: أيها الناس تميزوا. فبدأ الأفراد من كل جماعة يصطفون جنبا إلى جنب، فوقف المهاجرون سويا ووقف الأنصار سويا، وهكذا الحال بالنسبة لكل قبيلة وبطن. فأصبح كل جندي لا يدافع فقط عن الإسلام، وإنما يدافع أيضا عن شرف القبيلة ومكانتها كذلك. وعندما انتظم الجميع عين خالد نفس القادة عليهم، وبدأ الجميع يلقي الخطب على الجنود لتشجيعهم، فتحمس الجميع وانطلقوا فورا تجاه المعسكر. في ذلك الوقت كان جيش مسيلمة ما زال ينهب في الخيام والغنائم، فلما لاحظوا عودة جيش المسلمين المنظم توقفوا فورا وبدأوا في الرجوع ناحية مسيلمة للاصطفاف من جديد. وبعد فترة بسيطة عاد الطرفان للانتظام من جديد، وكل طرف كان أكثر تصميما من قبل على تحقيق الانتصار. فتقدم خالد رضي الله عنه ورفع راية الجيش وهو يصيح بأعلى صوته: ومحمداه! فالتهبت حماسة الجيش واندفع الجميع في سرعة كبيرة تجاه مسيلمة وجيشه. وبالفعل تصادم الجيشان من جديد في عنف شديد، واصطدم القلب بالقلب والجناحين بالجناحين، واشتبك زيد بن الخطاب قائد الميمنة مع نهار الرجال قائد الميسرة، ولامه زيد على ترك الدين ودعاه للعودة إلى الإسلام، فرفض الرجال واقتتل معه حتى نجح زيد في قتله. واشتد القتال في نفس الوقت بشكل عنيف جدا بين الطرفين، وظهر تماسك المسلمين هذه المرة في الهجوم بعدما استماتت كل قبيلة في هجومها، وزادت أعداد القتلى في كل جانب، وانتشرت الأجساد والسيوف والدروع في كل مكان. وفي خلال هذه اللحظات العصيبة وقف زيد بن الخطاب على ربوة عالية وقال وهو يصيح: أيها الناس عضوا على أضراسكم واضربوا عدوكم. ونظر أن لا يتحدث مجددا إلا إذا هزموا مسيلمة أو نال الشهادة، وانطلق يقاتل بالفعل حتى وقع شهيدا على أرض القتال. استمر الطرفان في تسديد الضربات تجاه بعضهم البعض حتى صارت أرض المعركة مغطاة بالدماء، والتي تدفقت بكثرة حتى ملأت خندق يؤدي إلى وادي حنيفة، وما زال هذا الخندق يعرف حتى اليوم باسم خندق الدم. فكان الوضع شديدا، ولم يستطع أي طرف تحقيق التفوق على الآخر. وبعد فترة طويلة انسحب كل جيش إلى الخلف من أجل التقاط الأنفاس. لاحظ خالد بن الوليد رضي الله عنه أن علامات التعب والإرهاق بدأت تظهر على جيش المسلمين، وأدرك أنه لو استمر الحال على ما هو عليه فلن يستطيعوا اختراق الصفوف المتلاحقة من جيش مسيلمة، فلو أراد الانتصار فعليه إسقاط مسيلمة مثلما فعل مع سلمى من قبل حتى تنهار معنويات جيشه. وعلم أن السبيل الوحيد لتحقيق ذلك هو أن يخدع عدوه، فتوصل إلى خطة وبدأ فورا في تنفيذها. في أثناء راحة الجيشين خرج خالد بن الوليد من صفوف جيش المسلمين وبدأ يصيح في جيش مسيلمة: أنا ابن الوليد، من يبارز؟ فتقدم له أحد الفرسان من المرتدين وتبارز معه حتى قتل، فصاح خالد من جديد: من يبارز مجددا؟ فتقدم أحد الفرسان مرة أخرى وسقط هو الآخر سريعا مثل صاحبه، فتقدمت هذه المرة مجموعة من الفرسان وتبارزوا واحدا تلو الآخر مع خالد بن الوليد رضي الله عنه حتى أسقطهم جميعا. وفي كل مرة كان يقترب أكثر من جيش مسيلمة، فرفض أي أحد آخر الخروج لمقاتلته، فتقدم خالد في بطء وثبات نحو الصف الأمامي حتى أصبح قريبا للغاية من مسيلمة.
وطلب أن يخرج له مسيلمة من أجل التفاوض، فلم يجد مسيلمة مفر من الموافقة، وخرج في حذر وخلفه بعض الحراس لحمايته. وعندما اقترب بدأ خالد بن الوليد يعرض بعض الأشياء التي قد تغري مسيلمة، وقال له: إن قبلنا الصلح وأخذنا نصف الأرض فأي الأنصاف تعطينا؟ فكان مسيلمة يسمع العرض ويميل بوجهه كأنه يستشير شيطانه، ويعود ليرفض العرض ويطلب المزيد. وفي حقيقة الأمر لم يكن عرض خالد بن الوليد سوى خدعة للوصول إلى مسيلمة وقتله، فلم يكن ينوي أبدا عرض الصلح مع رجل مثله. فلما سأله خالد سؤالا آخر وأعرض مسيلمة بوجهه، اندفع خالد سريعا لقتله، ولكن مسيلمة كان أسرع، ففي لمح البصر عاد سريعا وسط حراسه وهربوا جميعا وسط الجيش. ولكن هروبه كان له التأثير الذي أراده خالد رضي الله عنه، فمنظر القائد وهو يجري بحياته زعزع ثقة المرتدين في نبيهم المزعوم. ولاحظ خالد بن الوليد فعلا ذلك على الوجوه، فأراد استثمار الفرصة وأمر جيش المسلمين بالاندفاع فورا والهجوم على الأعداء. اندفع المسلمون بسرعة تجاه جيش مسيلمة وبدأوا في تسديد الضربات تلو الأخرى، ولاحت أخيرا علامات النصر في الأفق. فبدأ المرتدون ولأول مرة في التراجع نتيجة للضغط الشديد، وانسحبت أعداد كبيرة منهم بسرعة للخلف، ولم يستطع مسيلمة السيطرة على جيش المرتدين بعد ذلك، فقائده الرجال سقط قتيلا على يد زيد بن الخطاب، ولم يجد سوى قائد الميمنة لإنقاذ الموقف. فتقدم ابن طفيل وصاح بأعلى صوته: يا بني حنيفة، الحديقة الحديقة، ادخلوا الحديقة وسأحمي ظهوركم. فكانت الفوضى شديدة وسط صفوف المرتدين، وهربت الكتلة الرئيسية منهم وتفرقت في جميع الاتجاهات، ولم يبقى سوى الربع تقريبا لقتال المسلمين. فانسحب فورا هذا الجزء ناحية الحديقة في سهل عقرباء، وقوات ابن الطفيل تحاول حمايته من هجوم المسلمين. ونجحت بالفعل هذه القوات في تأخير المسلمين لبعض الوقت، ولكنها هزمت في آخر الأمر، وتم قتل الطفيل على يد ابن الخليفة عبد الرحمن بن أبي بكر. لم يمهل المسلمون أعداءهم الفرصة لالتقاط الأنفاس، وبدأوا فورا في اتباعهم حتى سهل عقرباء. فلما وصلوا للمكان وجدوا إن حوالي 7000 رجل من جيش المرتدين قد احتموا بالحديقة ذات الأسوار العالية، وأغلقوا باب الحديقة عليهم حتى يصبحوا في مأمن من جيش المسلمين. فتجمع جيش المسلمين حول الأسوار وكلهم حماس لإنهاء المهمة فورا، ولكن للأسف لم تكن معهم أي من أسلحة الحصار الثقيلة لاختراق الأسوار، ولم يكن هناك أي منفذ لدخولها. وبينما كان خالد مستغرقا في التفكير، إذ بأحد الصحابة البارزين يصيح في القوم ويقول: يا معشر المسلمين، ألقوني عليهم في الحديقة. وكان ذلك الرجل هو البراء بن مالك، واحد من أبرز الصحابة بين جيش المسلمين. فرفض الجميع طلبه خوفا على حياته، فما يطلبه يعد انتحارا رسميا بكل المقاييس. فالرجل يريد أن يتم إلقائه وحيدا داخل السور وسط 7000 جندي من العدو، ولكن البراء أصر على ذلك مهما كان الثمن. فلم يجد المسلمون حلا سوى تنفيذ طلبه، فوقفت جماعة منهم بجانب بعض وأجلسوا البراء على ظهر درع ورفعوه باستخدام الرماح حتى وصل لحافة السور، فمال البراء على السور وقفز داخل الحديقة. سقط البراء داخل الحديقة وسط ذهول تام من رجال مسيلمة، واستغل اندهاش الجميع وجرى بأقصى سرعة ناحية باب الحديقة حتى يفتحه للمسلمين. فلما استوعب رجال مسيلمة الصدمة بدأوا يصيحوا: أوقفوه، لا تجعلوه يصل للباب فيكون هلاكنا. ولكن البراء استل سيفه وأخذ يصد ويرد الضربات خلال اندفاعه، وقتل بالفعل 3 رجال، وتمكن وسط ذهول الجميع من الوصول لباب الحديقة وفتحه أخيرا للمسلمين بعد أن اخترقت جسده سيوف ورماح العدو. بعد فتح الباب اندفع المسلمون كالسيل العارم، وصيحات التكبير تملأ الأركان، وبدأت آخر وأعنف مراحل معركة اليمامة. أصبح القتال عنيفا جدا بين الطرفين نظرا لتعذر المناورة داخل الحديقة، وكانت حياة الفرد تعتمد فقط على مهارته في المبارزة والقتال. فوضح تفوق جيش المسلمين على أعدائهم، وبدأت صفوف المرتدين في الانهيار، وتكومت الأجساد في كل مكان. فاستل مسيلمة سيفه
وبدأ يقاتل وهو في شدة الغضب، وكان يصيح في الرجال ويقول: قاتلوا عن أعراضكم. فمسيلمة كان يعرف أنه لن ينال أبدا العفو على جرائمه ضد المسلمين، والإعدام سيكون مصيره إذا وقع في الأسر، فأخذ يقاتل بكل ما أوتي من قوة وحراسه يدافعون عنه، ولكنه لم يكن يعلم أن هناك من يتربص به. فأبو دجانة وأم عمارة ووحشي بن حرب كانوا متفرقين في المكان وعينهم لا ترفع من على مسيلمة. فتقدمت أم عمارة في شجاعة بالغة تريد رأس مسيلمة، واشتبكت مع أحد الحراس، ولكنه استطاع أن يسدد لها ضربة قطعت يدها فورا. فتصدى له ابنها الذي كان بجوارها واستطاع قتله، وسحب والدته بعيدا عن المكان. وفي نفس اللحظات كان وحشي بن حرب يقترب من مسيلمة وهو يسترجع كل ذكريات يوم أحد وتربصه بحمزة عم النبي، وصمم على أن تكون نهاية مسيلمة بيده. وقدر وحشي المسافة بينه وبين مسيلمة، فلما وجدها مناسبة رفع حربته وهم أن يلقيها في نفس الوقت الذي استطاع فيه أبو دجانة الوصول بسيفه لمسيلمة. فانطلقت الحرب من يد وحشي واخترقت بطن مسيلمة فورا، وتلتها ضربة سيف محكمة من أبي دجانة فصلت رأسه عن جسده. فنهض أبو دجانة ليعلن خبر قتله لمسيلمة في فرح شديد، ولكن إحدى نساء مسيلمة في القصر لاحظت المشهد منذ بدايته وصرخت وقالت: قتل مسيلمة، قتله العبد الأسود. فالتفت لها أبو دجانة في نفس اللحظة التي انقض فيها عليها أحد المرتدين وطعنه بالسيف، فسقط شهيدا في الحال. انتشر خبر مقتل مسيلمة في الحديقة وتعالت الصيحات، وبدأ الطرفان يرددان: قتل يا مسيلمة، قتل يا مسيلمة. فانهارت تماما معنويات المرتدين بعد سقوط نبيهم الكاذب، فهجم المسلمون هجمتهم الأخيرة وتم القضاء على كل من كان في الحديقة، فانتهت أخيرا معركة اليمامة بانتصار ساحق للمسلمين. في صباح اليوم التالي للمعركة تفقد خالد بن الوليد أرض القتال، فوجدها مليئة بالأجساد المنتشرة في كل مكان، وكانت حالة الجيش الإسلامي سيئة للغاية رغم انتصاره، فقد تملك التعب والإعياء من الجنود ونام الجميع في مكانهم من شدة الإرهاق. ولكن رغم ذلك كانت فرحة الانتصار واضحة على وجه خالد رضي الله عنه، فجاء بأسيره مجاع ابن مرارة الوحيد الذي تبقى من سادة بني حنيفة ليريه انكسار جيش مسيلمة وهزيمته. ولكن مجاع أخبره في لا مبالاة أن من قاتلهم هم قلة، وأن حصون بني حنيفة مليئة بالرجال عن آخرها. فتفاجأ خالد رضي الله عنه من كلامه وتعجب، فقال له مجاع: دعني أنطلق إليهم وأصالحك على قومي. فنظر خالد لرجاله المتعبين ووافق بعد رؤيته لهم على الصلح، فانطلق مجاع نحو حصون بني حنيفة بعد أن اتفق مع خالد على شروط المصالحة، والتي نصت على أن يأخذ المسلمون الذهب والسيوف والدروع والخيل ونصف السبي من الحصون. غاب مجاع لفترة من الزمن، ثم عاد لخالد بن الوليد فقال له: لقد أبى قومي المصالحة ويمكنك الهجوم متى شئت. فتعجب خالد من موقف بني حنيفة، وقرر رضي الله عنه أن يقيم الموقف بنفسه، فأمر جيشه بدفن الشهداء والراحة، وأخذ جماعة من الخيالة وذهب مع مجاع تجاه حصون اليمامة ليلقي نظرة عليها. فلما وصلوا وجد خالد بن الوليد الحرس يقفون على الأسوار وهم يرتدون الدروع الحديدية، فأدرك أنه لن يستطيع مواجهة قوة جديدة قبل أن يستريح جيش المسلمين من عناء القتال. وبينما هو في تفكيره قال له مجاع أن بني حنيفة على استعداد لتسليم الحصون والذهب والدروع إذا ترك النساء والسبي ولم يأخذهم. فقال له خالد: وهل وافقوا على ذلك؟ فقال مجاع: لقد بحثت الأمر معهم ولكنهم لم يتخذوا القرار بعد. فقال له خالد: سأمهلك 3 أيام، فإذا لم تفتح أبواب الحصن فإنني سأهاجم ولن تكون هناك أي اتفاقيات بعدها. فذهب مجاع مرة أخرى للحصن، وفعلا بعد فترة عاد مبتسما وقال لخالد بن الوليد: لقد وافقوا. فتم الصلح الذي اتفق عليه الطرفان، ووقع خالد بن الوليد من جانب المسلمين ووقع مجاع من جانب بني حنيفة. فتحت أخيرا أبواب الحصون، وتجول خالد بن الوليد داخل المدينة وهو يتوقع رؤية المقاتلين في كل مكان،
ولكنه لم يجد سوى الشيوخ والنساء والأطفال، فالتفت إلى مجاع وسأله: أين الرجال الذين كانوا على الحصون؟ فأشار مجاع للنساء وقال: هؤلاء المحاربون الذين رأيتهم، فعندما جئت للحصن ألبستهن الدروع وجعلتهن يقفن على الأسوار، حتى إذا أتيت اعتقدت أنهم رجال على استعداد للقتال. فتفاجأ خالد من خداع مجاع له وقال: ويحك يا رجل، لقد خدعتني. فقال مجاع: إنهم قومي، ولم أستطع أن أصنع إلا ما صنعت. فكان بإمكان خالد بن الوليد أن يمزق المعاهدة ويسبي جميع من في المدينة ويقتل مجاع لخداعه له، ولكنه أعجب بإخلاص الرجل لقومه، وصمم رضي الله عنه أن تنفذ المعاهدة كما هي، واعتبر من في المدينة من شيوخ ونساء وأطفال آمنين بسببها. نصت المعاهدة على إعطاء الأمان لكل من في الحصن، ولكنها لم تتضمن من هرب من أرض المعركة، فبلغت جماعات وفلول الجيش الهارب حوالي 20,000 مقاتل، وكانوا يتنقلون في جماعات متفرقة ويسببون خطر وفساد كبير. فأراد خالد بن الوليد القضاء عليهم، فأعطى جيشه فرصة للراحة لمدة يومين، وقسم الجيش إلى كتائب وأمرها بالانطلاق وتطهير المنطقة من شرهم. فاستسلم البعض منهم وتم القضاء على البعض الآخر، وظل خالد في إقليم اليمامة لمدة 2 شهرين كاملين قبل أن تتم السيطرة على المنطقة بالكامل. معركة اليمامة كانت أخطر حرب خاضها المسلمون على الإطلاق منذ بداية الدعوة، ففيها واجه المسلمون عدوا في غاية القوة والشجاعة، وكانت نتيجة المواجهة حاسمة بشكل كبير، فتم القضاء فيها على أكبر وأخطر جيوش المرتدين في المنطقة بالكامل، وقتل العقل المدبر لها مسيلمة الكذاب. ويقال أن عدد القتلى من بين بني حنيفة في أرض المعركة والحديقة وصل إلى 10,000 قتيل، وفي بعض الروايات الأخرى 21,000 قتيل، 7,000 في أرض القتال، و7,000 في الحديقة، و7,000 في عمليات التطهير التي قام بها خالد بن الوليد بعد مطاردته للفلول الهاربة. وعلى الجانب الآخر كانت خسائر المسلمين قليلة إذا ما قورنت بحجم المعركة، ولكنها كانت كبيرة جدا في القيمة، فسقط من المسلمين 1200 شهيد، نصفهم على الأقل من الصحابة وحفظة القرآن الكريم، وسقط مقاتلين وقادة كبار منهم مثل أبي دجان الأنصاري، وأبو حذيفة قائد الميسرة، وزيد بن الخطاب قائد الميمنة وغيرهم. ولكن رغم كل ذلك كان لا يخفى أبدا النجاح الكبير الذي حققه المسلمون بسببها. فبعد معركة اليمامة تحررت شبه الجزيرة العربية من حركات الردة بعد القضاء على أخطر الجيوش، وبقى عدد قليل من المرتدين في أطراف الجزيرة، واستطاعت بقية ألوية الجيش الإسلامي أن تسيطر عليهم بعد وقت قصير، فأصبحت أخيرا شبه الجزيرة العربية كلها متحدة تحت راية الإسلام. خلونا نكمل المرة الجاية إن شاء الله، بس خلوني أقول لكم إن الفيديوهات دي بتاخد وقت ومجهود كبير جدا عشان أنفذهم، فلو عجبك الفيديو ده ياريت تنزل تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك كل فيديو جديد بعمله. أشوفكم المرة الجاية على خير إن شاء الله.